الوحدة الأولى. حروف الوحدة: ما. نصوص قرائية: أنا عمر. أبي مشعل. أمي أسماء. أختي أحلام. أخي مهند. أستمع وأحاكي: هذا أخي مهند. هذه أختي أحلام. هذا أبي. هذه أمي. هذه سيارة. تدريبات: أكمل الحرف الناقص مع ملاحظة حركته فيما يلي: عمر، أسماء، مشعل، أحلام، مهند. حروف الوحدة: با. نصوص قرائية: في بيتنا مكتبة فيها كتب وحاسوب. أحلام ترتب الكتب. أنا ألون علم بلادي. أستمع وأحاكي: هو يغسل يديه. هي تغسل يديها. هي تشرب. هو يقرأ. هو يلعب. تدريبات: أكمل الحرف الناقص مع ملاحظة حركته فيما يلي: بيتنا، ترتب بلادي، مكتبة، كتب، حاسوب. حروف الوحدة: لا. نصوص قرائية: جلست الأسرة حول المائدة. الوالد: لماذا تأخر مهند؟ أحلام: هو يغسل يديه. الوالد: غسل اليدين ضروري قبل الأكل وبعده. أستمع وأحاكي: أنت ولد نظيف. أنت بنت نظيفة. أنت عمر. أنت أحلام. تدريبات: أكمل الحرف الناقص مع ملاحظة حركته فيما يلي: جلست حول الوالد يغسل. حروف الوحدة: دا. نصوص قرائية: أبي يقرأ جريدة. أمي تسقي ورد الحديقة. أحلام تحمل دمية. مهند يركب دراجة. أنا ألعب مع صديقي عادل. أستمع وأحاكي: أنا أساعد أمي. نحن نحب التعاون. أنا أصلي. نحن مجتمعون حول المائدة. تدريبات: أكمل الحرف الناقص مع ملاحظة حركته فيما يلي: جريدة،
دراجة، ورد، حديقة، دمية، عادل. حروف الوحدة: نا نا. نصوص قرائية: نحن نحب التعاون. نساعد أمي في نظافة المنزل. أمي تكنس. عمر ينسق الزهور. أنا أنظف نافذة الحجرة. تدريبات: أكمل الحرف الناقص مع ملاحظة حركته فيما يلي: تكنس، التعاون، نحب، ينسق. حروف الوحدة: را را. نصوص قرائية: زارنا جدي. رحب أبي بجدي وقبل رأسه. أمي تحضر القهوة. عمر يقدم التمر. أنا فرحة بزيارة جدي. تدريبات: أكمل الحرف الناقص مع ملاحظة حركته فيما يلي: زيارة، رحب، رأسه، تحضر، فرحة، التمر.